اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب التاج والميراج والبراق والعلم، صاحب التاج والميراج والبراق والعلم، دافي البلاء والوباء والقحط والمرض والعلم. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم، سيد العرب والعجم. اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم، سيد العرب والعجم. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. جسمه مقدس مطهر مطهر منور في البيت والحرم. جسمه مقدس مطهر مطهر منور في البيت والحرم، شمس دها بدر الدجى صدر الأولى نور الهدى كف الورى مصباح الظلم. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد.